السلام عليكم اخوتي اخواتي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اموركم واحوالكم جيده. مرحبا بكم ومرحبا بي معكم في هذا الفيديو. اليوم كما شفتوا في العنوان، طريقه الهجره الى المانيا عن طريق الدراسه الجامعيه او لا الاوزبيلدونغ. اولا نبداو، جيبوا عفاكم ستيلو بحالي هكا وشي دفيتر واجي نقول لكم الشروط اللي طالبه المانيا. وقبل ما نبداو نتمنى انكم تتفاعلوا معايا، ديروا لي ابوني وكومونتير وبارطاجيو هذا الفيديو، استفاده لينا وليكم وتشجيع ليا انني نزيد نبحث في هذا الموضوع ونعطيكم كل الافكار اللي مطلوبه. ونبداو الفيديو. اول حاجه غنبداو بالدراسه الجامعيه. الدراسه الجامعيه في المانيا شنو الشروط ديالها؟ اولا كيكون عندك حاصله على البكالوريا بالمعدل 14، ضروري انك تكوني 14 فما فوق، زائد اللغه اللي كتكون بي 1 اولا بي 2، يعني بي 1 اولا بي 2. نهضروا على البكالوريا في المانيا. لا مشيتي يعني خديتي البكالوريا ديالك وقريتي اللغه ومشيتي لالمانيا، فاللغه بالنسبه للبكالوريا ديالنا غير معترف بها. يعني علاش؟ اولا حنا في المغرب كنقراو 12 سنه وكنشدوا البكالوريا، في المانيا كيقراو 13 سنه وعاد كيشدوا البكالوريا. بمعنى يعني غتعاودي البكالوريا في المانيا وغتكملي المسيره ديال الدراسه ديالك عاديه. بالنسبه للناس اللي عندهم بروميير اني في لافاك فهما غيعاودش البكالوريا، بمعنى غيكمل ديك السنه ديال لافاك ديالو وتكون عنده اللغه ديال البي 1 او البي 2. يعني نصيحه لكم تكون بي 2، يعني البي 2، باش انك تكوني ضابطه اللغه ديالك، باش هكا تسيري الدراسه ديالك وتكوني يعني ما عندكش مشكل في الدراسه. بالنسبه للكونت خصو يكون عندك مبلوكيه 12 مليون تقريبا لحد الان، طالبين 12 مليون فوالا. يعني وكتتابعي الدراسه ديالك وكتدفعي يعني القنصليه وكيكون القبول. يعني اكيد كيكون القبول. خصكم غير من بعد ما تقراو اللغه دخلوا دفعوا المدارس ودفعوا الجامعات في المانيا. من بعد ما غيردوا عليكم في لي زيميل اولا، ف ديريكتومون غديروا الترجمه الوريقات ديالكم، الوثائق اللي غيطلبوا منكم، وغتدفعوا القنصليه. غير هو كتشدوا الترمين. شنو هو الترمين؟ ان شاء الله غنخلي لكم فيديو واحد اخر غنعطيكم الترمين والاسئله ديال القنصليه بالتفصيل الممل، يعني باش هكا. وغنهضر لكم ايضا على الزواج والوثائق ديالو شنو كيطلبوا فيه. يعني هذا النهار خصصت الفيديو فقط باش نهضروا على الاوزبيلدونغ والدراسه الجامعيه. طرقنا للدراسه الجامعيه فما عندناش فيها وثائق بزاف. شنو هو الاوزبيلدونغ؟ الاوزبيلدونغ اللي هو بالالمانيا التكوين المهني. التكوين المهني الشروط ديالو شنو كيكون مطلوب؟ اولا كتكون عندك دبلوم في حرفه معينه، وحبذا انكم ديروا التكوين المهني هنايا في المغرب، يعني تاخذوا دبلوم هنايا في المغرب في المهن اللي مطلوبه اكثر في المانيا. وجبت لكم 5 مهن مطلوبه في المانيا بزاف. اول حاجه اللي هو التنفليغار. التنفليغار اللي هي الناس اللي كيكونوا كيقابلوا العجزه. يعني هذه المهنه مطلوبه في المانيا بزاف. المده ديال الدراسه ديالها 3 سنين. اللي زوينه في الاوزبيلدونغ اللي هي انك كتقراي وكتشتغلي في اوميم طون، يعني كتشتغلي في الدومين اللي كتقراي فيه وكيخلصوك في لي ستاج ديالك. كتقراي المده ديال 3 سنين في كاع المهن. يعني اي مهنه درتي وقريتيها في الاوزبيلدونغ فانت كتقراي فيها 3 سنين. كاين المهن اللي كتقراي حتى 4 سنين، يعني اقل من 3 سنين ما كاينش. يعني كتقراي فوق 3 سنين اولا 3 سنين. بالنسبه اللغه كيطلبوا لك البي 1 وزائد الشهاده ديال الدبلوم. ونبداو مع اول. انا عندي الورقه هنا باش ما نسركم حتى شي حاجه. انا بزاف د الناس عارفيني كنقرا الالمانيه وكيسولوني في البريفي، في الانستغرام، في فيسبوك، شنو غديري، واش ستوديوم، واش قرايه، شنو كيطلبوا. فانا قلت غندير فيديو وكنتمنى تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم والعائله ديالكم، هكا باش الناس يستافدوا ويوصلوا ان شاء الله للمراد ديالهم. اول حاجه كما قلت لكم الدبلوم زائد لغه مستوى بي 1 اولا بي 2.
من الاحسن ديري بي تصفي، يعني تنقصي عليه ديك 6000 درهم اللي تقرايها هنا، اللي غتقرايها لهيت تقرايها هنا. خلاص عندك البي اينس راه هما يعني الدبلوم ديالك، يعني غيكون الورقه ديالك مقبولين البي اينس، وكتقراي 3 زون في اي مهنه. كما قلت لكم اخوتي بالنسبه للمهن المطلوبه في المانيا، كاين التنفليغار الناس اللي كيقابلوا العجزه، كاين كرانكشفيستر اللي هو التمريض البنات، خصوصا البنات اللي كيبغيو هاد المهنه. ولكن نصيحه في المانيا طالبين مهنه التمريض بواحد الشكل خيالي، طالبين الناس في مجال الصحه بزاف. يعني مجال الصحه راه متفرق، يعني كاين البنفليغار كرانكشفيستر، كاين بزاف ديال الفروع. فكما قلت لكم المهن البنات اللي مطلوبه، فانا غنقولهم لكم كاملين. كاين دبلوم في الانفورماتيك، يعني الناس اللي عندهم دبلوم في الانفورماتيك يكون مصاحب مع 6 موا ديال ليكسبيريونس اولا حتى العام مزيانه. الناس ديال لي تكنيسيان، يعني الناس اللي عندهم دبلوم في مجال الكهرباء وهادشي كامل، حتى هما مطلوبين بزاف في الشركات. يعني نتوما كتقراو 3 سنين وكتخلصوا في السطاج ديالكم، ومن بعد كتخرجوا لسوق الشغل من بعد 3 سنين اللي دوزتو، وكتاخذوا الدبلوم ديالكم، دبلوم الماني في المهنه اللي قريتي فيها. كاين مهنه التمريض اللي كيف قلت لكم مطلوبه بواحد الكم هائل. يعني نصيحه للبنات اللي عندها البكالوريا دير مهنه التمريض، يعني كتبدا من ايد سوانيون حتى البوليفالون، يعني كتقراي اما عام ديال لي زيد سوانيون هنا في المغرب، اولا اوكسيليير يعني عامين، اولا 3 زون ديال التمريض ديال بوليفالون وكتدفعي. يعني راه الناس كاملين مطلوب لهم، ماشي غير واحد النيفو في التمريض، كتكوني ما عندك عام ولا عامين اولا 3 سنين زائد اكسبيريونس في الخدمه، يعني 6 موا اولا عام. وكاين لا كونطابيليتي يعني الناس اللي عندهم دبلوم في الحسابات نتوما مطلوبين نتوما بواحد الكم هائل. يعني هاد الخمسه ديال المهن اللي عطيتكم كلهم مطلوبين بزاف بواحد الكم هائل في المانيا. بقات اخر مهنه هي مستشار المعلوميات، يعني كتكون خدام في شركه وكيستشروا معاك في دوك الامور، يعني ديال الانفورماتيك، شي لوجيسيال اولا كيستشروا معاك. حتى هي مهنه زوينه، واللي نبغي نقول لكم هاد البنات هاد المهنه كاين واحد الصالير، يعني صالير محترم زوين، من 1000 اورو حتى 2000 حتى 3000 اورو، كتوصل حتى 3000 اورو من بعد ما كتخدم، من بعد ما كتدوز ديك 3 زون ديالك وكتخرج لسوق الشغل. فانت كتولي بحال الكوميرس، انت كتبيع راسك لشي شركه بالشروط اللي بغيتي انت. ومهم البنات نتمنى الفيديو ديال هذا تكونوا استفدتوا منه، بارطاجيوه عافاكم، بارطاجيوه هكا باش نستافدوا كاملين. ولا عجبكم الفيديو خليو لي في الكومونتير، وخليو لي التعاليق ديالكم، يعني شنو الفيديو اللي تبغيو تشوفوه اولا التساؤلات ديالكم في الكومونتير، فانا ان شاء الله غنجاوبكم في فيديو الجاي. بيزو ليكم كاملين، ما تنساوش ابوني وكومونتير. والسلام عليكم.